هذه فالنسيا يا جماعة الخير 2007. عميل جايب السيارة سطحة تبعنا، السيارة ما تدق سلف نهائيا، يعني لو فتحنا السويتش السيارة ما تدق سلف. تركزوا هنا يا جماعة الخير، العلامات الجير هنا في خط تيجي تحت البي، تحت الحروف الإنجليزية هذه PRNDM. طبعا لابد إنه يجي خط تحت، طبعا هنا الخط غير موجود، عشان كذا سيارة ما تدق سلف. فحصنا سيارة بيعطينا لأنه الكمبيوتر متعطل، كمبيوتر السيارة وكمبيوتر الجير متعطل، حاجتين هذه ما هي شغالة. طبعا أوريكم المشكلة. شيكنا الضفيرة طلعت سليمة. هذا كمبيوتر الماكينة. الكمبيوتر الجير تيجي هنا بالخلف بالأسفل. طبعا هذا موديل 2007 8 تيجي كمبيوتر هنا صغير حق الجير. أما من 9 وانتوا طالعين تيجي شريحة الجير. طبعا مفاجأة هنا يا جماعة، هذا فيش الجير لقينا زي كذا. الكمبيوتر شكله مع المطب ولا مع الحزة ما كان راكب هنا، وطاحت مع المطب وطفت سيارة. طبعا لازم هذا نطلع برا، هذه الفيشة حقت الكمبيوتر نفسه هي مكسورة جوا، ونركب لها كمبيوتر جديد ونسوي لها برمجة وإن شاء الله تزبط السيارة. الكمبيوتر ما هي موجودة بالمرة، فدائما ركزوا هنا في القاعدة. إذا كان القاعدة مكسورة ثبته أو تغيروا القاعدة نفسها، هذه دائما تتكسر بالجموس. الله يعوض راي سيارة. فيش الجير تيجي تفتح، شوفوا يا جماعة هذا فكينا الفيش، بقيت هذه القطعة فقط حقت الجير. هذا طبعا لاصق مع نفس الكمبيوتر الجير، لكن هذا اللي باقي بس. هذا فيش الجير. وهذه يا جماعة الخير ركبنا له كمبيوتر الجير، البرمجة حقت الجير برقم الشاص.